تبي تخزن اغراضك؟ مالك الا بوكست. لحظة لحظة، نبدي من الاول. الاستلام والتوصيل علينا، وهم التعبئة. جودة عالية فوق ما تتخيل، يعني ما راح تتأثر اغراضك لا بحرارة ولا بالبرد ولا بالرطوبة. ومن ناحية التوفير، أغراضك راح تتخزن على حسب مساحة أو كبر الأغراض، يعني بالمختصر راح تدفع حق مساحة أغراضك فقط. وفوق هذا كله تقدر تطمن على أغراضك بال application وتطلبهم للتوصيل.